السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نخدموا واحد البارتي جديده من الكونطابيلتي دو سوسيتي اللي بطبيعه الحال كتعلق بلوغمونطاسيون ديال الكابيتال. غادي نحاولوا نخدموا عليها ان شاء الله من الاول حتى الاخر بلي زيكزارسيس ديالها بطبيعه الحال. المهم باش ما نطولش عليكم نحطكم في الكونتكست ديال هذا الشابيتر. كي عقلتوا معايا اول حاجه كتقرا في الكونطا دو سوسيتي هي الكونستيتيسيون ديال لي سوسيتي، سوا دي صاغل سوا دي سوسيتي نو كوليكتيف سوا دي سوسيتي انونيم. ما كيهمناش اللي كيهمنا هو من وراء ما كنديروا الكونسيليسيون، من وراء ما كنديروا التاسيس ديال الشركه كيدوز مثلا واحد العام ولا المهم في الاخر ديال داك العام كنديروا لافيكتاسيون ديال الريزولتا اونتر بارونتيز الريبارتيسيون ديال البينيفيس. علاش قلت اونتر بارونتيز ريبارتيسيون دو بينيفيس؟ كما كنقول افيكتاسيون دو ريزولتا كو الشركه في الاخر العام عندها جوج احتمالات، هي تكون رابحه هي تكون خاسره. فاذا كانت رابحه غنديروا ريبارتيسيون دو بينيفيس، كانت خاسره ديك الخساره غنغوبورتيوها انوفو للعام الاخر سو فورم دو روبور انوفو طبيعه الحال. الشابيتر 3 اللي هي لوغمونطاسيون ديال الكابيتال. علاش كاين لوغمونطاسيون ديال الكابيتال؟ طبيعه الحال راه كما كاين لوغمونطاسيون كاين ديمينيسيون. حنا دابا غادي نهضروا على لوغمونطاسيون ديال الكابيتال. علاش بالضروره الشركه ممكن دير لوغمونطاسيون ديال الكابيتال؟ مثلا كتكون هي خدامه عندها واحد الكابيتال طبيعه الحال، هذا غير مثال، مثلا كابيتال ديال مليون درهم. بون هاد الشركه بهاد الكابيتال ديالها عندها واحد العدد معين ديال الخدامه، واحد العدد معين ديال لي ماشين انسي دو سويت. دابا هي بغات توسع النشاط ديالها، بغات توسع لاكتيفيتي ديالها. في هذه الحاله باش انها تولي كتنتج بزاف دونك غادي يخصوها دي ماشين، غيخصوها بزاف ديال الخدامه. هذوك لي ماشين طبيعه الحال غادي تجيبهم من على برا، دونك ما غاديش تجيبهم فابور، فغادي تجيبهم بالفلوس. وبما ان هذوك لي ماشين غيكونوا ديالها دونك هذاك راه هو راس مالها الجديد، دونك هنا كيخصها تزيد شويه ديال الفلوس. دونك في هذه الحاله ديك شويه ديال الفلوس، هذيك الفلوس راه كتدخل ضمن الكابيتال ديال الشركه، دونك هذه هي لوغمونطاسيون ديال الكابيتال. يعني ملي كتقلب على الشركه كدير لوغمونطاسيون كيقول لك راه واقيلا باغا تدخل لواحد لاكتيفيتي جديده، يمكن باغا تدخل للبورصه، عندها بزاف تاع لي ديفي غادي تحط فيهم، دونك غير خصوها فلوس بزاف. ملي كنقول غير خصوها فلوس بزاف دونك خاصها تطلع من الكابيتال ديالها. هذه من ناحيه. من ناحيه اخرى خصني نعرف كيفاش الشركه كدير لوغمونطاسيون د كابيتال، اولا ديك الفلوس اللي حنا غادي نزيدو على الكابيتال منين غادي نجيبوه. دونك فاش كنقول لوغمونطاسيون ديال الكابيتال طبيعه الحال، مثلا كيكون عندي واحد الكابيتال كما قلنا هو مليون درهم، هذا هي مثال، هذا كابيتال. من بعد الاخوان الشركه كتمشي كتزيد مثلا 200 الف درهم. دونك الكابيتال الجديد راه ماشي هو 200 الف درهم، راه الكابيتال الجديد هو مليون و200 الف درهم. دابا كلشي غادي يبقى داير على هاد ال 200 الف درهم منين غادي نجيبوها. على حساب الكور ديال الكونطات سوسيتي كاين ثلاثه الاحتمالات منين ممكن نجيبو داكشي اللي غنزيدو على الكابيتال. الاحتمال الاول هي اوغمونطاسيون دو كابيتال بار ابور نوفو. اش كتعني هادي؟ قال لك لوغسكو لا سوسيتي بروجي دو كرواتر سون اكتيفيتي، يعني الا بغات تكبر من لاكتيفيتي ديالها elle augmente ses moyens financiers par des apports en espèces ou des moyens d'exploitation par des apports en nature. نشرح لكم هاد الهضره. دابا الاخوان هاد 200 الف درهم عباره على فلوس. انا شنو كنعرف؟ كو الشركه ديالنا مثلا راس مالها هو 100 الف درهم، هي باغا تكبر من الانتاج ديالها، دونك في هاد الحاله خاصها دي ماشين جداد. هنا جوج ديال الاحتمال، يا اما تمشي تجيب دوك لي ماشين، هاد ثلاثه لي ماشين اللي طراسيت هنايا تمشي تجيبهم مباشره، اولا خاصها تمشي تدبر على الفلوس باش تشري دوك لي ماشين باش تجيبهم. دونك جوج ديال الاحتمالات، يا اما تجيب لي ماشين نيشان، يا اما تمشي تدبر على الفلوس اللي غادي تشري بهم دوك لي ماشين. فالا مشات تمشي تدبر فقط على الفلوس باش تشري لي ماشين، هذه هي اللي كنسميها اوغمونطاسيون باغ دي زابور اون اسبيس، اولا كتسمى اوغمونطاسيون باغ دي زابور اون نيميرير. اما الا مشات جابت لي ماشين نيشان دونك هي خسرات الفلوس ولي ماشين واجدين عندها، مشات خدات دوك لي ماشين باش تدخلهم للشركه، هاد العمليه هي اللي كنسميها اوغمونطاسيون باغ دي زابور اون ناتور. دونك جميع الحالات راه لي ماشين سوا جبنا لي ماشين سوا خدينا فلوس باش نشريو لي ماشين، في هاد الحاله راه حنا درنا لوغمونطاسيون من على برات الشركه. هذه هي اللي كتسمى اوغمونطاسيون دو كابيتال باغ دي زابور نوفو، يعني مشينا جبنا فلوس جداد، جبنا دي ماشين جداد. النوع الثاني دونك تقريبا راه جوج الانواع هما اللي كاينين كثار، اوغمونطاسيون دو كابيتال باغ لانكوربوراسيون دو ريزيرف. كيفاش؟ الا عقلتوا معايا ولا كنتم منتبهين لي فيديو اللي كنا درنا قبل في الشابيتر ديال لافيكتاسيون لا ريبارتيسيون دو بينيفيس، كان عندي واحد النوع تاع لي ريزيرف اللي هو مثلا كتلقى لا ريزيرف فاكولتاتيف، ريزيرف ستاتوتير. هاد لي ريزيرف هادو شنو هما؟ كو مثلا الشركه في الاخر ديال العام كتغياليزي واحد الربح ديال 100 الف درهم، ياك
هذا الربح اللي غياليزات. هاد 100,000 درهم ما غنخسرهاش كلها. مثلا العام الاول تحيد واحد 10,000 درهم، العام الثاني غياليزات 200,000 درهم ربح، غادي تحيد واحد 30,000 درهم. يعني بحال كنقولوا دوير الزمان. هاد دوير الزمان هادو اللي هما لي ريزيرف في اللونغاج تاع الكونتا سوسيتي، فاي ممكن نستعملو نيت في لوغمونطاسيون دو كابيتال. دونك في هاد الحاله انا الشركه شحال كان راس مالها القديم؟ مليون، وبغات دير الاوغمونطاسيون بشحال؟ يعني خاصها 200,000 درهم. هاد 200,000 درهم جوج احتمالات، يا اما تجيبها من على برا، دونك راه هذيك هي الحاله الاولى، يعني الفلوس يمشيو يجيو من على برا، خاصنا نشرو بهم دي ماشين ولا نزيدو فلوس من جهه اخرى، هي لوغمونطاسيون باغ دي زابور نوفو. اولا ان هاد 200,000 درهم راه ديجا عندنا، يعني حنا راه ديجا وفرناها، بحال كيفاش كنقولوا، كيقول لك دار ريزيرف باش نهار يوقف على الفلوس يلقاهم. هاد الريزيرف هذا منين جا؟ راه هو هاد الحالتين اللي اوغمونطاسيون دو كابيتال باغ لانكوربوراسيون دو ريزيرف. هاي مثلا قراتو كو لا سوسيتي بو décider d'incorporer au capital des réserves qu'il juge abondantes. Cette forme ne traduit pas un changement des moyens d'action de la société. المهم ماشي غادي نشوفو من بعد، المهم دابا اللي تنتبهوا معايا عليه هو ان الفلوس اللي غادي نزيدو على الكابيتال القديم باش يولي عندنا واحد الكابيتال جديد، ديك الفلوس جوج احتمالات، يا اما كنجيبوها من على برا اولا كنجيبوها من داخل الشركه. كنجيبوها من داخل الشركه سو فورم دي ريزيرف، من على برا سو فورم دي زابور نوفو اولا دي زابور ناتور اولا دي زابور اون نيمير. الحاله الثالثه هي الكومبونساسيون دي ديت. كيفاش هاد الكومبونساسيون دي ديت؟ هو كيكون شي واحد كيتسنى، مثلا كنسلف الشركه واحد 100,000 درهم، شنو كنديرو؟ كنقولوا ليه ودي اولا سلفها 200,000 درهم، كنقول هاد 200,000 درهم بلا ما نردوها ليك اجي دخل معنا في الشركه، وغنعتبروا ان ديك 200,000 درهم ما عطيتهاش لينا سلف، وانما عطيتها لنا باش نزيدو على الكابيتال. دونك هادو هما ثلاثه الاحتمالات اللي كاينين في لوغمونطاسيون ديال الكابيتال. حاجه اخرى غادي خصنا نشوفوا بيان سور اللي هما اهم العلاقات. مي قبل ما نشوفوا اهم العلاقات غادي خصنا نقراو هاد التمرين بطبيعه الحال باش نفهموا السياق اللي غيمشي فيه لوغمونطاسيون ديال الكابيتال. دونك عندنا نهار واحد جوج ان AGE, l'Assemblée générale ordinaire ou extraordinaire, décide d'augmenter le capital de la société BTS à raison d'une action nouvelle pour deux actions anciennes. مزيان. Ces actions nouvelles émises à 125 dirhams sont libérées intégralement à la souscription. Sachant que les frais d'augmentation de capital par chèque, les par chèque 39 dirhams, calculer la valeur mathématique de l'action avant augmentation, calculer la valeur de droit préférentiel souscription et passer les écritures. في هاد الشابتر ديال لوغمونطاسيون كاينين تقريبا 5 ديال الاسئله اولا 4 هما اللي كيبقاو كيتعاودوا. دونك نشوفوا البيلون اللي عندنا ديال الشركه. دونك الشركه شحال عندها في الكابيتال؟ 5 ديال المليون. الريزيرف عندها 2 المليون 22,750، الروبور نوفو، لومبرا فورنيسور اكسيتيرا. هاني لي زيلمون ديال لاكتيف. السؤال الاول قال لك كالكولي لا فالور ماتيماتيك دو لاكسيون افون لوغمونطاسيون دو كابيتال. دونك شنو كيقصدوا بهادشي؟ المهم الاخوان كاين علاقات. اول علاقه غير خصك تكون عارف في هاد الشابيتر ديال لوغمونطاسيون هي RS، الرابور دو سوسكريبسيون. شنو هو الرابور دو سوسكريبسيون؟ كاينين لي بروف اللي كيديروا ان بريم على ان، وكاينين اللي كيديروا ان على ان بريم، كل واحد شنو كيدير. هنايا غادي نجي نقرا واحد الجمله، شوفوا معايا من هنا. قال لك ا ريزون دون اكسيون نوفيل بور دو اكسيون اونسيان. دونك ان بريم هو رمز تاع لي زاكسيون الجداد، ان هو الرمز تاع لي زاكسيون القدام. هنا قال لك ا ريزون اون اكسيون نوفيل، يعني ان بريم شحال هي؟ واحد بور دو اكسيون اونسيان، ان هي جوج. يعني الرابور دو سوسكريبسيون الا خدمت بهذه القاعده ديال ان بريم على ان غيكون هو واحد على جوج. اش كتعني هاد واحد على جوج؟ كو هاد لوغمونطاسيون اللي حنا ناويين نديرو راه بيان سور غيمكن يستافدوا منه الناس اللي معنا في الشركه. يعني مادام درنا اوغمونطاسيون يعني راه النومبر دي زاكسيون غادي يتزاد مزيان، ولكن واش نقدر نعرف شحال تاع لي زاكسيون غادي يتزادوا؟ كنعرفها من هاد الرابور دو سوسكريبسيون. يعني كل واحد عنده جوج تاع لي زاكسيون قدام، راه من غيدير لوغمونطاسيون غادي يولي عنده اكسيون اخر جديد، يعني اون توتال غيولي عنده 3. مثلا شي واحد عنده 4 ديال لي زاكسيون، شحال من اكسيون غادي يتزادوا؟ نمشي غير بهاد القاعده بحال العلاقه الثلاثيه، كل واحد عنده جوج تاع لي زاكسيون قدام. هاي باش عرفنا راه الترجمه ديال هاد الجمله ا ريزون دون اكسيون نوفيل
pour deux actions anciennes. يعني راه من درنا لوغمونطاسيون زدنا واحد العدد ديال لي زاكسيون. هو ما كيصرحش لك هنا في التمرين شحال تاع لي زاكسيون تزاد اون توتاليتي، كيعطيك غير اللعبه تاع الغابور سوسكريبسيون انت خصك تفهمها راسك. دونك كل واحد عنده جوج تاع لي زاكسيون قدام غيتزادوا اكسيون جديد. كو شي واحد عنده 4 دونك غيولي عنده جوج، عنده جوج على 4 هي 1 على جوج. دونك اول حاجه قلنا غادي نحتاجو هي الرابور دو سوسكريبسيون. والرابور دو سوسكريبسيون كيمكنني نعرف شحال تاع لي زاكسيون غادي يتزادوا. ثاني علاقه طبيعه الحال غادي نحتاجو هي في، واللي هي السؤال الاول ديالنا اللي هي لا فالور ماتيماتيك دو لاكسيون افون لوغمونطاسيون. كنرمزو لها مثلا في ام سي، لا فالور ماتيماتيك كونطابل، تكون لا بروف شنو كيسميها، اولا غير في. شنو كتساوي لينا هاد في ام سي؟ العلاقه هي لاكتيف نيت كونطابل على ان. هنايا الاخوان كيف ما كتعرفوا في الشركه اولا الكابيتال ديال الشركه ديما كنقول واحد القاعده، الكابيتال اش كيساوي؟ كيساوي لا فالور نومينال فوا ان اللي هو عدد لي زاكسيون. فهاد لا فالور نومينال الاخوان عندها علاقه فقط بالكابيتال. يعني فاش كنقول مثلا لا فالور نومينال هي 100 درهم وعندي مثلا واحد 5000 اولا 50000 اكسيون مثلا، كو هاد 100 درهم هو لا فالور نومينال ديال لاكسيون اللي عنده علاقه بالكابيتال. مي اش كيقصدوا هما بهاد لا فالور ماتيماتيك دو لاكسيون افون لوغمونطاسيون؟ يعني غادي نشرحها انطلاقا من هاد البيلون. دونك كما كتلاحظوا في البيلون عندي جوج ديال الحوايج، عندي لاكتيف وعندي الباسيف. العلاقه شنو كتفي هنا؟ ا ان سي. ا ان سي طبعا الحال كنقصدوا ب لاكتيف نيت كونطابل. داكوغ، لاكتيف نيت كونطابل على ان هو النومبر دي زاكسيون. انا ناقص واحد المعطى في التمرين ما عطاوش لنا هو لا فالور نومينال، بويسكو حنا غادي نديرو هنا 100 درهم. دونك نعتبروا لا فالور نومينال هي 100 درهم، راه ما تعطاتش في هذا التمرين. المهم علينا قلنا بان في ام سي كيساوي لاكتيف نيت كونطابل. مي اشنا هو هاد لاكتيف نيت كونطابل؟ قلت لكم كما كتلاحظوا البيلون كتكون بجوج الحوايج، كتكون من لاكتيف والباسيف. لاكتيف نيت كونطابل الاخوان هو القيمه ديال الباتريمون ديال الشركه نيت. كيفاش شنو كنقصد بهادشي؟ مثلا كما كتلاحظوا معايا هنايا عندنا لي فري بريليمينير، عندنا ماتير دو ترونسبور اكسيتيرا دي برودوي. دونك هادو هما الممتلكات ديال الشركه، ولكن وسط هاد الممتلكات ديال الشركه راه كاين واحد الممتلكات نيت اللي هما ديال ماليها 100%. بمعنى اخر ملي كنقول لي فري بريليمينير، شنو هما لي فري بريليمينير؟ لي فري بريليمينير مثلا بحال لي فري دو كونستيتيسيون على سبيل المثال، هما المصاريف اللي كنخلص النهار الاول فاش كنبغي ناسس الشركه. مثلا هاد المصاريف هادو واش الا بغيت نبيعهم لشي حد يقدر ياخذهم من عندي؟ طبيعه الحال لا. دونك لاكتيف الاخوان راه كينقسم لجوج، فيه اف لاكتيف فيكتيف، وما غير ذلك هو اللي كيتسمى لاكتيف غيال. اشنا هو لاكتيف غيال؟ هما الحوايج اللي انا كندخلهم للشركه ولا بغيت نبيعهم لشي حد اخر يقدر يشريهم من عندي، هذا هو لاكتيف غيال. لاكتيف فيكتيف هما الحوايج اللي كنخسر فيهم فلوس ولكن كيبقاو ليا في راسي، ما يمكنش ليا مازال نعاود نبيعهم ولا ندير شي حاجه اخرى. هذه من ناحيه. بالنسبه للباسيف الاخوان تا هو نفس القضيه، راه كينقسم لجوج، فيه لي كابيتو بروبر اسيميلي وفيه لي ديت. دونك الباسيف طبيعه الحال راه هو الفينونسمون ديالنا، راه هذا هو البلاصه اللي حيت هادشي اللي شارين هنا منين جات فلوسو؟ راه جات فلوسو من الباسيف. مي هاد الفلوس فيها جوج ديال الانواع، فيها فلوسنا وفيها شي حاجه اخرى ماشي فلوسنا باينه. دونك الاخوان لاكتيف كينقسم لجوج، الباسيف هو كينقسم لجوج، في لي كابيتو بروبر اسيميلي وكاينين لي ديت. الوغ هاد لاكتيف نيت كونطابل هو اللي كنعرف به القيمه ديال الباتريمون نيت ديال الشركه اللي خصني نحيد منه الكابيتو، نحيد منه لي ديت ونحيد منه لاكتيف فيكتيف. المهم باش ما نطولش عليكم، فاش تعرف راسك انك محتاج باش تحسب لاكتيف نيت كونطابل، دير في بالك راه عندك جوج ديال العلاقات باش كنكالكوليو لاكتيف نيت كونطابل. العلاقه الاولى الاخوان هي الكابيتو بروبر ناقص لاكتيف فيكتيف. العلاقه الثانيه هي لاكتيف غيال موا لي ديت. يعني كتشد القيمه الاجماليه ديال لي كابيتو بروبر ونقص منهم المونطون تاع لاكتيف فيكتيف. هنا كذلك لاكتيف غيال، القيمه تاع لاكتيف غيال نقص منهم لي ديت.
وخاصهم يعطوك بجوج من نفس الريزلتا. نطبقوا هادشي على الشركه. دونك كيما كتلاحظوا هاد البيلون هذا القيمه الاجماليه ديال داكشي اللي عندهم في الشركه هو 7 المليون و618، ولكن هاد الشيء اللي كاين في هاد الشركه طبيعه الحال راه كاينين شي حوايج اللي ما خاصهمش يدخلوا مني الا بغينا نديروا ليفالياسيون ديال الشركه. دونك نطبقوا. دونك هذه هي القاعده الاولى وهذه هي القاعده الثانيه. هادشي كله غير باش نحسبوا في ام سي، ومن نيت كنعرفوا شنو كيساوي لاكتيف نيت كونطابل. الوغ نبدا بهاد القاعده طبيعه الحال اللي سهله، لاكتيف غيال موان لي ديت. دونك نهار يعطوك البيلون خاصك تشدو تقسموا على جوج، قول فينا هو لاكتيف فيكسيف وبين فينا هما لاكتيف غيال. طبيعه الحال راه كينقسم على جوج، دونك راه غيتقسم من هنا. يعني هادشي اللي فوق الخط الكحل هو لاكتيف فيكتيف، ما غير ذلك هادوك راه هما لاكتيف غيال. نفس القضيه بالنسبه للباسيف. الباسيف الاخوان من هنايا من لومبران. داكوغ. دونك هادشي هو لا كابيتو بروبر، هادو هما لي ديت. هاد لاكتيف فيكتيف هذا هو الغيال، لاكتيف غيال. دونك غادي نشوفوا واش غادي يعطينا نيت نفس الخارج. الوغ نجبدو كالكولاتريس هي. دونك كما كتلاحظوا القيمه كلها تاع لاكتيف هي 7 مليون 618. انا دابا الاخوان كنقلب على لاكتيف غيال. دونك باش نلقى غير القيمه ديال من هنا لهنا غنشد هاد 7 مليون 618 ونقسم منها 45. دونك 7 مليون 618 ناقص 45 ألف درهم كتعطينا 7 مليون 573. دونك هذا لاكتيف غيال. دونك الاخوان لاكتيف غيال كيساوي 7 مليون 573 ألف. داكوغ. ندوزو الاخوان لاكتيف فيكتيف راه باين معندناش فيه مشكل. لاكتيف فيكتيف شحال كيساوي 45 ألف درهم ياك. ندوزو للكابيتو بروبر. كابيتو بروبر اسيميلي. كيفاش غادي نحسب الكابيتو بروبر؟ كابيتو بروبر اسيميلي كون غادي ناخد انا بغيت القيمه ديال هادو بثلاثه، يعني ناخد التوتال ونقص منه هاد الجوج. التوتال عاوتاني هو 7 مليون 618 ناقص شحال نقص منه 7 74 990 ناقص 270 ألف. دونك كتعطينا 7 مليون 273. 7 مليون 273. 7 مليون 273 صفر 10. بقى لينا دابا لا فالور ولا القيمة الإجمالية ديال لي ديت. لي ديت هي 270 زائد هادي. دونك 270 ألف زائد، يعني ديما البيلون كيخصنا نقسموه على هكا 74 990 كتعطينا 344 990. 344 990. مزيان. دابا انا ناوي نحسب كما قلت لكم لاكتيف نيت كونطابل. خصني نحسبو بهاد القاعده وبهاد القاعده وخاصو يعطيني نفس الخارج. الوغ بالنسبه للقاعده الاولى شنو عندنا؟ الكابيتو بروبر. شحال هو الكابيتو بروبر؟ ها هو 7 مليون 273 ألف. 7 مليون 273 صفر 10 باردون مشتاش صفر 10 ناقص اش؟ ناقص لاكتيف فيكتيف. فين القيمة تاع لاكتيف فيكتيف؟ هي 45 ألف. ونشوفو شحال غادي تساوي. يعني الا ما خرجوش راه كاين خطأ، خاصهم بجوج يخرجوا كيتساواو. الوغ 7 مليون 273 صفر 10 ناقص 45 ألف. شحال كتعطي الإخوان؟ 7 مليون 228. 7 مليون 228 صفر 10. مزيان. نجيو للعلاقة الثانية. العلاقة الثانية شنو عندنا فيها؟ عندنا فيها لاكتيف غيال. شكون هو لاكتيف غيال؟ هو هاد الشيء راه يلاه حسبناه قبيله، هو 7 مليون 573. 7 مليون
573 ناقص لي ديت. القيمة تاع لي ديت هي 344,990. شوفوها حتى هي 7,573,990 ناقص 340,990 شحال كتعطي؟ شتوها؟ ها هي لا فالور اللي هنا هي نفس اللي خرجت لينا هنايا. دونك القاعدة عندنا صحيحة. شنو هي دابا هادي الاخوان؟ هاد 7,228,000 هادي هو الباتريمون نيت ديال الشركة. هاد القيمة هي القيمة الصافية ديال الشركة. يعني الاخوان اللي كاينين داخلين في هاد الشركة راه داكشي اللي ديالهم بحال هكا 100% ها هو القيمة ديالو، ماشي القيمة اللي كاينة هنايا 7,228,010. المهم دابا بغيت لا فالور ماتيماتيك كونطابل. شنو لا فالور ماتيماتيك كونطابل؟ راه ساهلة، هي القيمة ديال كل واحد في ديك الشركة. بنعرف انا كل واحد في ديك الشركة ولا مقابل كل اكسيون شحال غادي يجي حقه من هادشي. دونك ناخدو هاد الشيء اللي خرج لينا هنا. بون ديجا قلت لكم كاين واحد الحاجه ناقصه في التمرين هي لا فالور نومينال. علاش ناقصه في التمرين؟ حيت هي اللي غتعاوننا باش غنجبدو لي زاكسيون. الوغ باغمي العلاقات اللي كنعرف هادي، دونك نتوما ردوا البال خدمه كاين العلاقه الاولى والثانيه. يلا دابا في العلاقه الثانيه، اما العلاقات اللي كندير راه كاينين من الشابيتر الاولى. كنعرفوا بان الكابيتال كيساوي ان فوا لا فالور نومينال. ديجا عندنا الكابيتال سوسيال هو 5 المليون، ان ما عارفينهاش فوا لا فالور نومينال قلنا هي 100. دونك ان طبيعة الحال هي 5 المليون على 100. دونك شحال كتعطي؟ 1 2 3 4 50,000 اكسيون هو اللي كاين في هاد الشركة. الوغ الاخوان الا بغينا نجاوبو على السؤال الاول كالكول لا فالور ماتيماتيك دو لاكسيون افو لوغمونطاسيون، غادي نشد هذاك ا ان سي لاكتيف نيت كونطابل ونقسمو على النومبر ديال زاكسيون. شحال هو النومبر ديال زاكسيون؟ خرج لنا هو 50,000. دونك نبطو هادشي هنا لتحت. دونك بكل بساطة ف في ام سي كتساوي لاكتيف نيت كونطابل اللي هو 7,228,010 على القيمة ديال لي زاكسيون 50,000 اكسيون. شوفوا شحال تعطينا على 50,000. دونك 144.56 144.56. يعني الشركة فيها 50,000 اكسيون. بحال نقولوا الشركة فيها 50,000 واحد، واخا ما يمكنش، المهم حنايا كنبسطو 50,000 واحد. القيمة ديال كل واحد او لا كل واحد شحال جا حقه من الباتريمون نيت ديال الشركة هو 144.56. دونك حنا جاوبنا على السؤال الاول. ندوزو المهم انا غادي تقريبا بحال نقدر نقول نقدروا نساو كاع هاد الاسئله باش نوريكم العلاقات اللي غادي نحتاجو كلهم في هاد الشابيتر ديال لوغمونطاسيون. دونك نمسحوا هاد الشيء. الوغ الاخوان كاينه حاجه اخرى هنا. السؤال كما كتلاحظوا قال لي كالكولي دروا بريفيرونسيال دو سوسكريبسيون. مي قبل ما نشوفوا دروا بريفيرونسيال دو سوسكريبسيون نفهم واحد المعطيات. شنو هي 125؟ دونك الشركه باقي ما قلناش شحال من اكسيون خرجات، مي راه نقدر نعرفها. شحال عندنا من اكسيون قديمه الاخوان؟ عندنا 50,000 اكسيون ياك، وقلنا كو الرابور دو سوسكريبسيون هو 1/2 والرابور سوسكريبسيون هو ان بريم على ان. بما ان ان الاخوان هي 50,000 درهم، دونك مقابل كل 2 تاع لي زاكسيون قدام غيولي عندي اكسيون جديد. دونك نطبقوا هاد القاعده بطبيعه الحال. الوغ 1/2 كتساوي شحال تاع لي زاكسيون قدام عندنا 50,000 وانا باغي شحال تاع لي زاكسيون جداد. دونك باش نعرف شحال تاع لي زاكسيون جداد في العلاقه الثلاثيه راه باينه كو ان بريم غادي تعطينا 25,000 اكسيون باش عرفناها بالقاعده تاع الرابور سوسكريبسيون.
واحد على جوج هي اغيزون ديال اكسيون نوفيل بور دوز اكسيون اونسيان. عندك جوج قدام غادي تستافد من اكسيون جديد. عندك جوج تاع لي زاكسيون يعني بحال النص ديالها. كانوا عندك هنا 4 هنا غيوليو عندك جوج، كانوا 6 هنا غيوليو 3، عندنا 50 النص ديال 50 هو 25. دونك نقدر نعرف انا الكابيتال الجديد مباشره شحال هو. الكابيتال الجديد طبيعه الحال كما كتعرفوا هو ان بريم زائد ان فوا لا فالور نومينال. هذا هو الكابيتال الجديد اللي غيولي في الشركه. وشنو هو ان بريم؟ ان بريم هما لي زاكسيون جداد، هما 25000 اكسيون زائد لي زاكسيون القدام 50. دونك عندك شويه تسحب لي الكابيتال الجديد راه هو 25. الكابيتال الجديد خصو هي سميتها اوغمونطاسيون، خاص يخرج لينا اكثر من الكابيتال القديم. 25 زائد 50 هي بطبيعه الحال هي 70، باردون هي 75، و75 الى ضربناها في 100 راه غتعطينا 7,500,000. داكوغ. هذه من ناحيه. رجعوا حنايا للقواعد ديالنا الاصليه. دونك هذه ديجا تفاهمنا عليها. كاينه الاخوان واحد الحاجه كتسمى ها هي سي زاكسيون نوفيل اي ميز ا 125 درهم سون ليبيري. شنو كتعني هاد 125 درهم؟ كو راه هادوك لي زاكسيون الاخوان اللي حنا غادي نزيدو كما لاحظتوا معايا دابا. قلنا كو كانت عندي 50,000 اكسيون ياك، ومني طبقت القاعده تاع الغابور سوسكريبسيون فهمت انني غادي نزيد 25,000 اكسيون. نورمالمون ملي كنقول غنزيد 25,000 اكسيون راه هاد لي زاكسيون راه غيتقاموا عليا بالفلوس. راه حيت انا داير لوغمونطاسيون هنا ما واضحاش. ما قالش لك واش اوغمونطاسيون درنا باغ دي ريزيرف ولا باغ دي زابور نوفو. هنا كاين واحد اللعبه ساهله. شي نهار تلقى عندك البري ديميسيون اعرف ان راه لوغمونطاسيون دارت باغ دي زابور نوفو. قاعده ديروها في بالكم. نهار تلقى في التمرين مذكوره البري ديال ليميسيون اعرف راه لوغمونطاسيون دارت باغ دي زابور نوفو. علاش؟ حيت في هذه الحاله باغ دي زابور نوفو كما قلنا راه حنا كنحتاجو نشريو دي ماشين جداد، كنحتاج نجيب فلوس جديده. دونك هذيك الفلوس اللي غادي نجيب راه مقيومه عليا باش انا غادي نخلصها. دوك لي زاكسيونير اللي معايا غيتعاونوا معايا، كل واحد غادي يخلصني 125 درهم. هذا هو البري ديميسيون. مزيان. الوغ في ام سي اولا في اللي كتسمى لا فالور ماتيماتيك كونطابل بيان سور هذه افون لوغمونطاسيون. كاينه وحده اخرى اللي هي اهم علاقه، العلاقه الثالثه اللي غنرمزوا لها في بريم. دونك الاخوه راه عندي جوج، هذه كنرمزوا لها في وهذه في بريم. نهار نشوفوا في هي لا فالور افون لوغمونطاسيون، في بريم هي لا فالور ابري لوغمونطاسيون. اش كتساوي الاخوان هاد في بريم؟ لاحظوا معايا مزيان عافاكم. في بريم القاعده ديالها سهله، هي في فوا ان زائد او فوا ان بريم على ان بلس ان بريم. في راه ديجا حاسبينها هي لا فالور افون لوغمونطاسيون، ان هما لي زاكسيون القدام، زائد او راه كنرمزوا ليه راه هو البري ديميسيون كيتعطى في التمارين. البري ديميسيون في ان بريم هما لي زاكسيون الجداد، ان زائد ان بريم راه باينه. دونك هذه شكون هي؟ هذه هي لا فالور ابري لوغمونطاسيون. علاش حسبنا؟ راه حنا باش ندوز لهذا السؤال تاع الدغوا بريفيرونسيال سوسكريبسيون ضروري ليا من هاد في بريم. دونك نحسبوا الاخوان هاد في بريم بطبيعه الحال. دونك في كما قلت لكم راه ديجا حاسبينها، ها هي 144. يقدر كاين اللي غادي يقول لك شنو بعدا كتعني هاد في بريم؟ سهله. في قلنا هي لا فالور افون لوغمونطاسيون راه شرحناها. في بريم ابري لوغمونطاسيون يعني الاخوان فاش زدنا من الكابيتال شحال ولات القيمه ديال كل شخص في ديك الشركه، اولا شحال ولا الحق ديال كل شخص في ديك الشركه من الباتريمون نيت ديال السوسيتي ديالنا. دونك بكل سهوله. الوغ في الاخوان هي 144.56. لي زاكسيون القدام الاخوان هو 50,000. دونك هذه بالنسبه لفي فوا ان زائد البري ديميسيون معطينا في التمرين هو 125 فوا ان بريم راه جبدناها راه هي 25,000 اكسيون على ان بلس ان بريم اللي هي 50,000 اكسيون قديمه زائد 25,000 اكسيون جديده. نشوفوا الخارج شحال غادي يكون طبيعه الحال. الوغ 144.56 في 50,000 راه هي هذه في هذه. راه حنت الا درت هذه حولت لها ضربت هذه في هذه راه غتعطيني لاكتيف نيت كونطابل. دونك هذا راه هو لاكتيف نيت كونطابل. الوغ يعني غنعوض مباشره 7
باش يخرج لي فالور اكزاكت 8 صفر 10 زائد اش زائد 125 فوا 25,000 أكسيون. مزيان. هادشي الإخوان غادي نقسموه على 75,000 أكسيون، كتعطينا 138.04. بارك علينا. دونك شنو هي هادي؟ هادي هي في بريم اللي كتسمى لا فالور ماتيماتيك. ابخي لوغمونطاسيون نهار يقول لك حسبها، هادي هي القاعده ديالها. وكنشير لواحد القضيه كو هاد في فوا ان راه هي لاكتيف نيت كونطابل زائد او فوا ان بريم. او دوينا عليها راه هي البري ديميسيون، كتعطى في التمرين. ونهار تسمع البري ديميسيون عرف كو راه حنا دايرين لوغمونطاسيون باغ دي زابور نوفو. السؤال الموالي اللي غنحتاجو فيه طبيعة الحال العلاقة رقم 4. دونك العلاقة الأولى، العلاقة الثانية، العلاقة الثالثة. دابا ندوزو للعلاقة الرابعة. العلاقة الرابعة اللي هي دغوا سوسكريبسيون أولا دغوا بريفيرونسيال سوسكريبسيون أولا كيقولها دغوا داتريبيسيون. غادي نشوفو الفرق بيناتهم. هاد دغوا الإخوان سوسكريبسيون عندها جوج ديال العلاقات وبجوجهم خاصهم يعطيوك نفس النتيجة. غادي نكتبو بوحدة بوحدة باش يبان لكم. العلاقة الأولى الإخوان بالنسبة للدغوا بريفيرونسيال سوسكريبسيون ولا دغوا سوسكريبسيون هي في ناقص في بريم. علاش قلت لكم كو ميمكنش نحسب هادي الا ما عنديش هادي. يعني لو دغوا بريفيرونسيال سوسكريبسيون ولا دغوا سوسكريبسيون هو في ناقص في بريم. كما كتلاحظوا هادي بعدا راه كاينه ديما، راه ديما في كتكون كبر من في بريم، راه عمرها ما غيكون العكس. ديما لا فالور افون لوغمونطاسيون كتكون كبر من لا فالور ديال ابخي لوغمونطاسيون. هادي العلاقة الأولى. العلاقة الثانية شنو فيها؟ فيها في ناقص او. او قلنا هو البري ديميسيون فوا ان بريم على ان بلس ان بريم. سي بون. دونك في ناقص او فوا ان بريم على ان بلس ان بريم. كاينه الاخوان بعض الحالات كيقول لك عطيني الدغوا داتريبيسيون. شنو هو الدغوا دو سوسكريبسيون؟ هادو بعدا راه كيف دغوا سوسكريبسيون بريفيرونسي سوسكريبسيون. مي شنو هو الدغوا داتريبيسيون؟ الدغوا داتريبيسيون كيكون فاش كيكون عندي الاخوان لوغمونطاسيون باغ دي ريزيرف. يعني راه لوغمونطاسيون دو كابيتال درتو باغ دي ريزيرف. وشنو قلت لكم؟ الا كان لوغمونطاسيون باغ دي ريزيرف راه البري ديميسيون تيكون كيساوي زيرو. دونك هنا الا جيتو عوضتو بزيرو اشنو غادي تعطيكم؟ غادي تعطيكم مباشرة في فوا ان بريم على ان بلس ان بريم. دونك هذا هو الفرق بين كلمة دغوا داتريبيسيون او لو دغوا بريفيرونسيال دو سوسكريبسيون. الفرق بيان سور قلنا كو الا كان لوغمونطاسيون باغ دي ريزيرف، نهار تلقى شي تمرين اوغمونطاسيون باغ دي ريزيرف دير في بالك البري ديميسيون اللي هو او كيساوي زيرو. نفيريفيو حنا هادو بعدا واش غيعطيونا نفس الخارج. الوغ في ناقص في بريم، ديجا عندي في وديجا عندي في بريم، نحسبوهم. دونك في هي 144.56 ناقص في بريم هي اللي حسبناها هي 138.04. شحال كتعطي 6.51. دونك هذه اللي خرجت 6.51. رجعوا لهادي قال لك في ناقص او. او هو البري ديميسيون اللي هو 125. في ديجا حسبناها هي 144.56 ناقص او. هو راه ديجا خدمنا به هنايا، راه هو هذا او اللي كاين هو اللي كاين، هو البري ديميسيون تعطى في التمرين ناقص 125. مزيان. فوا طبيعة الحال فوا اش ان بريم هي 25,000 درهم، باردون 25,000 اكسيون، على ان بلس ان بريم راه هي هذه اللي هي كانت قبيله 75,000 اكسيون. دونك الخارج شحال هو 6. كاين واحد الفرق ديال الفاصله طبيعة الحال 6.52. المهم راه كيف الا لاحظتوا هذا هو الدغوا دو سوسكريبسيون. كاين اللي غادي يقول لك شنو بعدا عاوتاني هاد الدغوا دو سوسكريبسيون؟ ساهله. الدغوا سوسكريبسيون هو اي شخص باغي يشري شي اكسيون كيخصو يشري هاد الدغوا سوسكريبسيون. بحال كنقولوا ضربوا هما في الاول عطاوك الغابور سوسكريبسيون قالوا لك هو 1/2. يعني عندك جوج تاع لي زاكسيون غتستافد من اكسيون جديده. هذيك لاكسيون جديده باش انت تشريها ولا باش تكون عندك خاصك تخلص ليها البري ديالها اللي هو البري ديميسيون وتزيد تخلص دغوا دو سوسكريبسيون. سوسكريبسيون هو الامتلاك، يعني الحق ديال
امتلاك. دونك هادو هما 4 العلاقات، اهم 4 العلاقات اللي كاينين عندنا بالنسبه للبارتي ديال لوغمونطاسيون. نخليو الجدران ابار. دابا غادي ندوزو للتمارين اللي غيكونوا 100% ديال لوغمونطاسيون، فيهم ديال لي ريزيرف، فيهم ديال لانكوربوراسيون ديال لي ريزيرف، فيهم باغ دي زابور نوفو اي انسي دو سويت. اخوان ها هو ليكزيرسيس اللي قلنا غادي نخدمو دابا. نقراو لي دوني. قال لك لا سوسيتي ا بي سي ساغل او كابيتال ديال 400 الف درهم ديفيزيون 4000 باغ. 4000 باغ سيتادير 4000 اكسيون. 100 درهم يعني لا فالور نومينال. ديسيد دوغمونتي سون كابيتال. دونك بغاو يطلعوا من الكابيتال باغ الكرياسيون ديال 5000 باغ. يعني قبل كانت عندنا 4000 اكسيون، دابا غادي يزيدوا، ماشي ولات عندنا باغ كرياسيون ديال 5000 باغ ديال 100 درهم لا فالور نومينال. لو مونطون دي ريزيرف فاكولتاتيف كونستيتيي باغ لي سوسيتي افون لوغمونطاسيون هو 100000 درهم. السؤال الاول كالكولي لا فالور انترانسيك دون باغ. داروا اونتر بارونتيز افون لوغمونطاسيون. اخوان راه لا فالور انترانسيك راه هي في ينبغي تسمع افون لوغمونطاسيون راه كاين فالور وحده، ولكن علاش بدلوا لنا قالوا كلمه انترانسيك؟ حنت بالنسبه ل في فيها جوج ديال الاحتمالات. يا اما في نحسبوها افون لوغمونطاسيون، وحنت عندنا مثلا غيكون لوغمونطاسيون من بعد سوا باغ دي زابور سوا باغ دي ريزيرف. هنا حيت كاين باغ دي ريزيرف داكشي علاش غيقولوا لا فالور انترانسيك. او لا حنت كاين عندنا ما يسمى بلاكتيف نيت كونطابل كوريجي. غادي نهضروا على هادشي من بعد. دونك بالنسبه لا فالور انترانسيك راه هي حيت قالوا افون لوغمونطاسيون راه هي في. شنو كنعرفها الاخوان على في؟ عندها قاعده وحده هي لاكتيف نيت كونطابل على ان. داكور. لاكتيف نيت كونطابل الاخوان كاين جوج ديال العلاقات قلناهم قبيله، يا اما الكابيتو بروبر ناقص لاكتيف فيكتيف، يا اما لاكتيف ريال موان لي ديت. هاد العلاقه بعدا التحتانيه لاكتيف غير موان لي ديت خاص حتى يكون عندنا البيلون. دونك ما غاديش نخدموا بها، غنخدموا بهادي. وشنا هو الكابيتو بروبر؟ الكابيتو بروبر كما شفتوا في التمرين اللي قبل راه كان هو الكابيتال سوسيال، بقينا كنزيدوا عليه توصلنا للبارتي ديال لي ديت وحنا نحبسوا. يعني الكابيتال بروبر هو الكابيتال سوسيال زائد شي حوايج كيتعطيو في لي دوني. الكابيتال سوسيال شحال هو هنا في التمرين؟ ها هو 400000 درهم. شنو هما الحوايج اللي تزادوا هنا؟ الريزيرف. دونك ديما الكابيتال ممكن نزيدوا عليه لي ريزيرف، كنزيدوا عليه لي رابور نوفو، البينيفيسي لا كان بعض المرات. دونك نكتبوا القاعده اللي غادي نخدموا بها طبيعه الحال كما قلت لكم هذه ما غاديش نخدموا بها. دونك في التمرين الكابيتو بروبر هو 400000 درهم اللي هو الكابيتال سوسيال زائد المونطون ديال الريزيرف. لاكتيف فيكتيف واش كاين؟ ما كاينش. دونك لاكتيف فيكتيف الاخوان هو زيرو بكل بساطه. الوغ في شنو غتساوي لينا؟ غادي تساوي لنا 400000 درهم باش نبينوها زائد 100000 درهم. هذا هو لاكتيف، هذا هو الكابيتال بروبر ناقص زيرو على نومبر دي زاكسيون القدام هما 4000. نحسبوا هاد البركه اللي عندنا هنايا. دونك 400000 درهم زائد، حيت بزاف الاخوان كان عندهم تمرين كيبقى كيقول لك فينا هو لاكتيف فيكتيف. كان لاكتيف فيكتيف راه غتنقصو، ما كانش غادي دير هو زيرو على 4000. شحال كتعطي؟ 125. دونك حنا جاوبنا على السؤال الاول. السؤال الثاني قال لك كالكولي لا كوانتيتي دو سوسكريبسيون. راه واخا كيبدلوا لك السياق راه كيبقى نفس الترتيب. كوانتيتي دو سوسكريبسيون طبيعه الحال راه هو الغابور دو سوسكريبسيون. وشنو قلنا قبيل على الغابور دو سوسكريبسيون؟ دونك ار اس. الغابور سوسكريبسيون هو ان بريم على ان. قلت لكم كاين لي بروف اللي كيقلبوها. ان بريم هما لي زاكسيون جداد. فين هما لي زاكسيون جداد؟ هما 5000. ولي زاكسيون القدام هما 4000. إلا بسطنا غادي تعطينا هي 5 على 4. 5 على 4 اش كتعني؟ كل واحد عنده 4 لي زاكسيون قدام غادي يستافد من 5 ديال لي زاكسيون جداد. مزيان. السؤال 3 قال لك سي لا سوسيتي ايمي لي نوفيل بار بور اون فالور ديال 125 كالكولي لا فالور دين بار ابري لوغمونطاسيون. في الحقيقه شكون هي هاد 125 اللي تعطات؟ دونك قال لك الا الشركه غادي تخرج دوك لي زاكسيون هاد 5000 ولا تبغى تبيعهم ب 125. دونك لي زاكسيون جداد الثمن اللي كيجي معاهم راه هو البري ديميسيون. في الاول حيت عندنا لي ريزيرف البري ديميسيون بالنسبه لينا حنا راه هو زيرو، ولكن هنا لا بحال تنادم معاهم الحال وقال لك لا بغينا نخرج معايا سي لا سوسيتي ايمي لو نوفيل بار بور اون فالور ايمي
يعني البري ديميسيون من ليميسيون 125 درهم. كالكولي لا فالور دون بار ابري لوغمونطاسيون. هنا غادي ندير واحد جوج ديال العمليات. غادي نحسب انا في بريم بعيدا على هاد لا فالور، داكوغ، وغادي نشوف. ما نساوش ان في خرجت لنا 125. كيفاش في بريم بعيد؟ يعني فرضوا هاد السؤال 3 ما عنديش وبغيت وقال لك حسب لنا في بريم. في بريم شنو قلنا كتساوي في فوا ان زائد او اللي هو البري ديميسيون ديال القاعده فوا ان بريم على ان بلس ان بريم. كما قلت لكم افترضوا انا السؤال 3 باقي ما قريناش وبغينا نحسبوا دابا في بريم. قلت لكم وانتم كتقراو في التمرين بعدا ما غتلقاش البري ديميسيون، هذه ما كايناش. وحاجه اخرى اون فوا كتلقى المونطون ديال الريزيرف كتعرف ان البري ديميسيون هو زيرو. يعني في بريم شنو غادي تساوي لنا؟ غادي تساوي لنا هي في فوا ان على ان بلس ان بريم، حيت او غادي نعوضوها بزيرو. دونك نحسب في فوا ان. في هي 125 ان اللي هما بيان سور لي زاكسيون القدام 4000 على 9000. شكون هي 9000؟ هما لي زاكسيون القدام مع الجد 4000 زائد 5000. نشوفوا هذه حتى هي شحال غادي تعطينا. دونك انا كنطبق القاعده واخا هذا السؤال ما مطلوبش منا. دونك 125 فوا 4000 على 9000 شحال كتعطينا؟ 55.55 هي لا فالور مثلا في بريم ابخي لوغمونطاسيون. رجعوا دابا حنا للسؤال ديالنا. دونك انا عطيتي مثال وصافي. بالنسبه للسؤال ديالنا قال لك دابا لا حنا عطيناك البري ديميسيون عطينا لينا في بريم. غنطبقوا القاعده بشكل بسيط. دونك في هي 125 فوا ان 4000 زائد البري ديميسيون ها هو اللي تعطينا في لي دوني 125 فوا ان بريم. شحال هما لي زاكسيون جات؟ هما 5000 الكل على 9000. 9000 هو 4000 زائد 5000. نحسبوا هذه حتى هي. دونك 125 فوا 4000 زائد 125 اللي هو البري ديميسيون فوا 5000 الكل على 9000 كتعطي 125. يعني عاوتاني جات بحالها جاو كيتشابهوا. السؤال الاخر قال لك سي لا سوسيتي émet les nouvelles parts pour une valeur ديال 105. calculer la valeur théorique du droit préférentiel de souscription اللي هو droit de souscription. وما تنساوش شنو قلنا قبيل على droit de souscription. عندها جوج علاقات في ناقص في بريم اولا في ناقص او فوا ان بريم على ان بلس ان بريم. باش ممكن نخدمو هنا بلا ما نكثروا علينا بويسكو عطاونا عاوتاني البري ديميسيون نجيو نخدمو بهادي بلا ما نمشي نحسب عاوتاني هادي ونحسب في ناقص في بريم نجي نعوض بطريقه مباشره. دونك دروا دو سوسكريبسيون غيكون هو في هي 125 ناقص 105. علاش هنا اضطروا يبدلوا الاخوان البري ديميسيون؟ حيت الا خلاو 125 ناقص 125 غادي تعطينا زيرو. دونك علاش هنا اضطروا يبدلوا البري ديميسيون. دونك سي لا سوسيتي ايمي لو نوفيل با دونك الثمن اللي كيخرجوا به شكون لي زاكسيون جداد هذاك راه هو البري ديميسيون. دونك 125 ناقص 105 فوا لي زاكسيون جداد 5000 على 9000. نشوفوا شحال غادي تعطينا. دونك 125 هاي نتبقى ناقص 105 فوا 5 على 9 مباشرة 11.11. دونك هذا بالنسبه لهذا التمرين. ندوزو للتمرين اخر. نتمنى ان هاد العلاقات يكونوا مفهومين. دابا الا لاحظتوا درنا لوغمونطاسيون باغ دي ريزيرف وكانوا دي موديفيكاسيون كو مثلا دخلوا هنا البري ديميسيون باش يكثر عليكم شويه الحساب. اكزرسيس الاخوان قال لك عندنا واحد سوسيتي ا بي سي ديسيد دوغمونتي سون كابيتال نو باغ ابور نوفو مي باغ لانكوربوراسيون دي ريزيرف فاكولتاتيف سيليف ا 100000 درهم par l'attribution ديال 1000 part gratuite. La valeur intrinsèque d'une part هي 125 درهم. دونك كالكولي الكواتي داتريبيسيون. واحد القضيه بعدا هنا الشركه سميتها ا بي سي.
يعني راه نفس الشركه اللي خدمنا بها قبل. والشركه اللي خدمنا بها قبل الاخوان شحال كان الكابيتال ديالها ما نساوش، هو 400 الف درهم. دونك هنا نعاودو نقراو، قال لك لا سوسيتي ا بي سي ديسيد دوغمونتي سون كابيتال نو بار دي زابور نوفو، يعني راه ما بغاوش يزيدو دي زابور نوفو مي بار لانكوربوراسيون دي ريزيرف. يعني هنا لوغمونطاسيون 100% مديور باغ دي ريزيرف، بمعنى اخر مباشره تفكر كل بري ديميسيون غيكون هو زيرو كي اليف ا 100 الف درهم باغ لاتريبيسيون ديال 1000 باغ غراتوي. يعني هاد 100 الف درهم ملي دخلوا داروا لوغمونطاسيون خرجت ليهم 1000 باغ، هذه هي ان بريم. باغ كونطخ ان القديمه شحال كانت؟ هي 4000. سي بون. لا فالور انترانسيك دون باغ هي 125. شنو هي دي لا فالور انترانسيك دون باغ؟ شنو بيان سور كيقصدوا بها؟ كيقصدوا بها في ولا في بريم؟ بيان سور كيقصدوا بها في. السؤال هنايا كالكولي لا كواتيتي داتريبيسيون. كواتيتي داتريبيسيون راه هو الغابور دو سوسكريبسيون. لا ما تلفوا خاي كيبقاو كيقلبوا لكم في الاسماء. الغابور دو سوسكريبسيون هو ان بريم على ان. شحال تاع لي زاكسيون تزادوا هنا جداد 1000، شحال تاع لي زاكسيون كانوا عندنا قدام 4000. دونك الغابور دو سوسكريبسيون ولا الكواتيتي داتريبيسيون هو 1 على 4. على سنو هاد التسمية غير حيت عندنا حنا لوغمونطاسيون باغ دي ريزيرف. دونك 1 على 4. دونك 1 على 4. السؤال الثاني calculer la valeur théorique du droit d'attribution. مزيان. calculer la valeur théorique du droit d'attribution. اشنو قلنا قبيله على droit préférentiel souscription؟ قلنا كاينين جوج، droit de souscription العلاقة الثانية طبيعة الحال اللي هي في ناقص او فوا ان بريم على ان بلس ان بريم. منها كتسمى دروا داتريبيسيون حيت البري ديميسيون كيكون هو زيرو. دونك في ناقص زيرو فوا ان بريم على ان بلس ان بريم. دونك نحسبوها بهاد القاعدة. في ديجا عطاوها لينا هي 125 هي ديال افون لوغمونطاسيون. دونك 125 فوا لي زاكسيون جداد هما 1000، لي زاكسيون جداد القدام هما 5000. 4000 زائد 1000 هي 5000 حيت لي زاكسيون القدام هما 4000. دونك غنحسبو هادي مباشرة. دونك 125 على 5 يعني حيت 1 على 5 دونك 25. دونك التمرين سهل ما فيش شي حاجة. كو كاين ملاحظة هو انا نسمع كلمه دغوا داتريبيسيون ولا تسمع مثلا هاد لي باغ غراتوي ولا يبان لك كتقلب في التمرين وكتلقاش البري ديميسيون. باغ كونطخ قبيله ما عطاوشنا في لي دوني ولكن عاودو عطاوه لينا لتحت. دونك نشوفوا اخر اكزرسيس اللي هو اكزرسيس الرابع. اوتر اكزرسيس الاخوان غادي نحاولوا نخدموا عليه، وهاد الاكزرسيس تقريبا في جميع الحالات كلهم. دونك عندنا سوسيتي جديده، يعني في التمارين بقاو تردوا البال الاسماء ديال لي سوسيتي. لا سوسيتي بيتا Société anonyme de capital 5 مليون درهم divisé en 25000 actions de valeur nominale 200 درهم. مزيان. كوتي 280. دونك دابا نشوفوا هاد 280 اش كتعني. augmente son capital. بيان سور نبداو بعدا بالترتيب كون هاد لي فالور اللي تذكروا خصنا نعرفوهم شكون هما. اول حاجه تعطاتنا طبيعه الحال هي الكابيتال. ناخذوا لا فالور اللي تعطات كابيتال 5 مليون divisé 25000 actions. Donc N 200 درهم هي لا فالور نومينال. تعطاتنا واحد 280 باقي ما عرفناهاش شكون هي، نخليوها من بعد. augmente son capital on réalise simultanément les deux opérations suivantes. donc بغاو augmenter الكابيتال. اول حاجه قال لك ايميسيون ا 210. دونك شكون هي ديك 210؟ راه هي او اللي هو البري ديميسيون 10000 اكسيون. دونك البري ديميسيون خرجوا داروا اوغمونطاسيون ديال 10000 اكسيون. د 10000 اكسيون تقامت عليهم 210 درهم. دونك هادي ان بريم. valeur nominale كتبقى هي بيان سور اي انكوربوراسيون دو كابيتال ديال ريزيرف فاكولتاتيف ريبارتيسون 5000 اكسيون غراتوي. يعني راه داروا هنا جوج ديال لي زوغمونطاسيون. لوغمونطاسيون الاول داروا اوغمونطاسيون ديال 10000 اكسيون 210 درهم. لوغمونطاسيون الثاني غادي نسميو ان سكوند. شحال داروا 5000 اكسيون. بيان سور هاد 5000 اكسيون البري ديالهم زيرو ما عندناش فيه.
دونك بقات لينا ديك 280. طبيعة الحال 280 قال لك كوتي 280. دونك 280 راه هي في، هي لا فالور افون لوغمونطاسيون. مكاينش يعطيونا لا فالور ابخي لوغمونطاسيون بويسكو هذيك خصنا حنا نحسبوها. دونك اش المطلوب مني في هاد التمارين؟ غادي نمشيو بالترتيب. دونك هما راه كانوا شي اسئله انا حيدتهم مي باش تركزوا على الاسئله اللي ممكن يكونوا كلهم نخدموهم. اول سؤال كيتعطى في لوغمونطاسيون هو الغابور دو سوسكريبسيون. بالنسبه للغابور سوسكريبسيون كما قلت لكم كيساوي لنا الاخوان ان بريم على ان، ولكن هنا راه عندي ان بريم و ان سكوند. دونك بالنسبه للغابور هما راه كاين الغابور، كاين الكواتيتي سوسكريبسيون والغابور داتريبيسيون. هنا غنخدمو دو مانيير جينيرال بلا ما نكثر عليكم. غادي نجبد غنحط كاع لي زاكسيون اللي عندي. دونك بالنسبه للحاله الاولى، دونك الغابور دو سوسكريبسيون شنو غادي يكون؟ غادي يكون هو ان بريم على ان زائد ان سكوند على ان. بمعنى اخر راه هو ان بريم زائد ان سكوند على ان. هنا فرقتهم مي باش يبانوا. دونك ان بريم هما لي زاكسيون اللي تزادوا جداد وكان عندهم البري ديميسيون ديالهم هما 10000 على لي زاكسيون القدام 50000. داكور، هذا الغابور سوسكريبسيون ديال الحاله الاولى، زائد الغابور سوسكريبسيون الحاله الثانيه هو 5000 عاوتاني على 50000. يعني هذا رابور سوسكريبسيون ديال لي زاكسيون الاولين وهذا رابور سوسكريبسيون ديال الدوزيام اوغمونطاسيون. دونك بجوجهم غادي يعطيونا 15 على 50. اش كتعني؟ كل واحد عنده 50 اكسيون فغادي يتزادوا 15 اكسيون جديده. داكور. ثاني حاجه ممكن تطلب ليا من وراء الرابور سوسكريبسيون اللي عقلتو معايا، في ديجا عندها هي في بريم. دونك كيف غادي نديرو الاخوان لهاد في بريم؟ ما ننساش كو في بريم اشنو كتساوي؟ كما قلنا ان في راه عندنا هي 280. في بريم شنو كتساوي؟ كتساوي في فوا ان زائد او فوا ان بريم. عندك ان سكوند فين هي هنا فالور نوميرال 200 درهم انكوربور او كابيتال دون ريزيرف فاكولتاتيف اون ريبارتيسيون 5000 اكسيون غراتوي. ما عطاوناش شحال تاع لي ريزيرف زادو. دونك غادي نخدم عادي على ان بلس ان بريم بلس ان سكوند، كلهم خاصهم يدخلوا بيسكو داير ابخي لوغمونطاسيون ديالهم. حنت هنا ردات الحقيقه اوغمونطاسيون غير انا قسمتها لجوج. كاين لوغمونط بحال لوغمونطاسيون كلها فيها جوج تاع لي زوغمون، فيها اوغمونطاسيون ان صغيره وفيها دو صغيره، ولكن هما راه بجوجهم راه زوغمونطاسيون. حتى هي قال لك غياليز سيمولطانيمون، يعني ماشي حاجه بحاجه، كلشي دار في دقه واحده. دونك غادي نحسبوا في عندنا هي 280 فوا لي زاكسيون القدام هما 50000. باردون، هنا راه ارتكبت واحد الخطا ما رديتش ليه البال. هنا راه ماشي 50000 باسكو راه هي 25000. سمحوا لي نصحح هادي. دونك ما انتبهتش ليها. دونك فهنا خصنا نقسمو على 25 حتى هنايا على 25 هنا على 25. دونك نكملو هنا فوا 25000 اكسيون زائد البري ديميسيون عطاوه لينا هو 210 فوا لي زاكسيون ديالو 10000. دونك داكشي اللي تعطانا 210 بري ديميسيون 10000 سي بون. الكل على شحال تاع لي زاكسيون عندنا؟ كون عندنا لي زاكسيون القدام 25 زائد 10000 زائد 5000. دونك نحسبوا هادشي باش نشوفوا شحال هو في بريم. دونك عندنا 280 فوا 25000 زائد 210 فوا 10000 هي 9 مليون و100.
غادي تقسم على 25,000 أكسيون زائد 10,000 أكسيون زائد 5,000 أكسيون، هي 227 فاصلة 5. هادي في بريم. نورمالمون كيما قلت لكم قبيله ديما في بريم كتكون صغر من في. اخر حاجه ممكن يكونوا طالبين منها الاخوان هي دروا سوسكريبسيون اي دروا داتريبيسيون. هنا كيخصهم يتقسموا، كي وحده غنسميها دروا د سوسكريبسيون وحده غنسميها دروا داتريبيسيون، وبجوجهم غيتسماو دروا جلوبال بريفيرونسيال دو سوسكريبسيون. الوغ خصنا نحسبوا دروا د سوسكريبسيون، دروا د سوسكريبسيون وقلنا كاينه دروا ديال داتريبيسيون. دروا د سوسكريبسيون هي اللي كيكون فيها البري ديميسيون، دونك في ناقص او فوا لي زاكسيون اللي عندهم علاقه بديك او ان بريم على ان بلس ان بريم. اي ودروا داتريبيسيون هي في ناقص 0 فوا ان سكوند على ان بلس. هنايا باش ما نرتكبش واحد الخطا الاخوان درت واحد الموديفيكاسيون. دونك قلنا عندنا الدروا سوسكريبسيون عندنا الدروا داتريبيسيون. انتبهوا معايا فيكم مزيان. الدروا سوسكريبسيون هي في ناقص او فوا ان بريم. نورمالمون هنا خصني نكتب كاع لي زاكسيون اللي تزادوا، كان ان و ان بريم و ان سكوند. في الدروا داتريبيسيون نفس الحاجه، دونك دروا داتريبيسيون في ناقص 0 فوا دروا داتريبيسيون عنده علاقه مع ان سكوند. هنا خصني ندير كلشي عاوتاني ان بلس ان بريم بلس ان سكوند، وغادي تاكدوا مني غادي نفيريفي بالقاعده الثانيه. دونك في هي 280 ناقص البري ديميسيون 210 فوا ان بريم هي 10,000 على 25 زائد 10 زائد 5000 هي 40,000. بالنسبة للثانية 280 ناقص 0 فوا 5000 على 40,000. تشوفوا الأولى شحال غادي تعطي ولا فالور الثانية شحال غادي تعطي. دونك بالنسبة لا فالور الأولى 280 ناقص 210 فوا 1 على 4 كتعطي 17.5. 1 على 4 كون بحال غير اختزلت انا هنا وصافي. بالنسبة لا فالور الثانية 280 فوا 5 على 40 كتعطي 35. 35 طبيعة الحال 35. الوغ الا جمعنا هادو هي اللي غتعطينا الدروا جلوبال دو سوسكريبسيون، حيت كاين عندي جوج لي ميثود ديال لوغمونطاسيون اللي درت. 35 زائد 17.5 فكتعطيني 52. شكون اللي ضمن ليا هذه صحيحه؟ هنا غادي نجي ندير الاخوان القاعده الرئيسيه. دونك عقلوا ما يخرج 52.5. شنو القاعده الاخرى ديال الدروا سوسكريبسيون اولا الدروا جلوبال؟ علاش كنقول هنا الدروا جلوبال سوسكريبسيون هي الدروا سوسكريبسيون بلس دروا داتريبيسيون. القاعده الرئيسيه في ناقص في بريم. الى عقلتوا معايا مسحنا هنا في بريم، في ديجا عندنا هي 280 ناقص في بريم. في بريم ديجا كنا حسبناها قبيله باش من علاقه، حسبنا بالقاعده ديالها اللي هي في فوا ان زائد او فوا ان بريم على ان بلس ان بري بلس ان سكوند. ما فيها باس نعاودو نحسبوها ماشي مشكل. دونك في 280 فوا 25 زائد او 210 فوا 10,000 على 40,000 227.5. دونك ناقص 227.5. نشوفو الخارج 280 ناقص
227.5. شحال هو الخارج؟ 52.5 اللي يلا خرج لينا هنايا. 52.5. وهكا كنكونوا سالينا البارتي ديال لوغمونطاسيون. فيديو فيه بريسك ساعه، شرحنا لوغمونطاسيون من الاول حتى الاخر ديالها. بالتوفيق لكم ان شاء الله.